أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا تغرنكم الحياة الدنيا تغرنكم الحياة الدنيا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير صدق الله العظيم.